يا جماعة وصلت على غرفتي، وهلا بدي اعملكم tour سريع وقبل ما اجهز حالي مشان نروح نتعشى. فاول شي بس تدخلوا، sorry على shoes ي، هون عندكم مراية، هاي تدخلوا هيك، كتير تعبانة. في هون الحمام كمان، هاي كتير cute، و كمان هاي تدخلوا هون في عندكم تختي، هذا كله إلي، ما في حدا عم يشاركني إياه، تحقق حلمي. في عندكم هون هذا المكان عشان إذا بدي أعمل make up أو بدي أصور لكم شي. وعندكم بعدين ننزل هيك نزلة لتحت، فيها هاي القعدة ال cute. بعدين نطلع لبرا، ما أتوقع في ضوء، بلا في ضوء بس بدي ألاقيه هلا. so إذا طلعتوا شوفوا لي ال view اللي بشوفه، oh my God يا جماعة.